حاسة خليل زعلك بكلامه. شوفوا لما كانت الحلقة بوقتها، فعلا خليل جاوب بطريقة أنا مش متوقعتها، وبعدين لما حكينا أنا وخليل هو شرح لي ليش هيك جاوب، بس أنا ما كنت متوقعة هالشي وفعلا تأثرت و ما حضرت المقطع، تصدقوا عملت skip، فمش ذاكرة، ما بدي أتذكر شو صار وشو الحكي اللي انحكى. نفس الصوت. ضايقت لما خليل ما اختار ولا أعلن. Yes، وقلت له هيدا الشيء لأنه كان شيء مش حلو، يعني هيدا الشيء نحن كنا حاكيين فيه ورا الكواليس وكله حكي فيه، بس على الهوا قال ما حكي لأسباب معينة شرح لي عنها بعدين، بس بوقتها أنا فعلا ضايقت كتير يعني منه، هيك صرت إنه ما بتقرب علي ولا بتحكيني وخلص. وبعد الحلقة I was super angry. بتعرف شو يعني angry؟ يعني عصبت وتضايقت كتير. في سؤال إنه أي متى بيخلص الحزن بنفرح بالحلقات؟ يعني هلأ الحلقات عم تصير قوية، ف ما تتأملوا كتير، بس هيك بقول. لا بصير في اشياء حلوة. تصور البرنامج بالشتاء، صح؟